عودناكم على shopping هين وسريع على MTV ضمن برنامجنا Shopping by Best Seller. مكفين نطلع عليكم يوميا مع اصنافنا الجديدة المختلفة والمميزه، العملية لكل شخص منا، والاهم انها very high quality. وين ما كنتوا عم بتتابعونا اختاروا ال item يلي بهمكم، اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وبيوصل الغرض لعندكم وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. مين منا ما بيعاني من اوجاع الظهر والرقبة، ان كان بقعدتنا الغلط بالمكتب او اذا بحكم شغلنا عنا سواقة لوقت طويل او باي عمل متعب بنعمله بحياتنا اليومية. Royal Posture مشد ينلبس على الظهر لتجليس العمود الفقري وانحناء الظهر، مش مثل غيره من المشدات، مصمم بطريقة كتير مريحه لحتى ما يزعج بالتنفس، وحتى فيكم تلبسوه تحت الثياب لانه منه سميك وما ببين. ولكل شخص عنده disc او تكلس ما له غنى عن Royal Posture بسعر 46,000 ليرة بس، واصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. Royal Posture كفيل للتخلص من اوجاع الظهر والرقبة، ما لكم الا تتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. في كتير أوقات بيصير عنا أوجاع بالمفاصل أو حتى بيصير في أصوات بالمفصل لأنه بيكون الغضروف منشف. الحل هو Reflex cream لكل الناس يلي بيعانوا من مرض التكلس والنشاف بالعمود الفقري، الظهر أو الرقبة. الحل الطبيعي الوحيد هو Reflex cream. هالمستحضر مكون من زيت الصنوبر، الصبير ومادة ال allantoin. Reflex cream كفيل بإعادة ترميم الخلايا الغضروفية، تنشيطها وتجديدها. مادة الإلاستين والكولاجين بخلوا الغضروف سميك وخلايا متماسكة ليقدر يعطينا على طول انزلاق ورياحة بالمفصل، وما نعود نحس بأوجاع عند الحركة. ولكل يلي بيمارسوا رياضة وبيتعرضوا لوقعات وكدمات قوية فيهم يستعملوا Reflex cream ليتجنبوا المشاكل الغضروفية والتكلس. قبل ما تجربوا كل الحلول جربوا Reflex cream لأنه طبيعي 100%. Reflex cream فيكم تحصلوا عليه ب 68,000 ليرة بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. كلنا بنحب ناكل تبولة، بس بنعتل هم فرم الخضرة والبقدونس لأنه بياخدوا وقت كتير. مع 60 second تبولة انحلت هالمشكلة. هالمكنة بتفرم البقدونس بثواني، ما إلنا إلا نشد الخيط 3 أو 4 مرات، وكل ما نسحب الخيط أكتر كل ما بينفرموا زيادة. ومش بس هيك، ارتحنا من فرم البصل يلي ببكي كل ستات البيوت، كمان بثواني وبينفرموا. والأهم كمان إنه ما بقى نعرض إيدينا للسكاكين وما بقى نتلبك بالأدوات الكهربائية التقليدية الثقيلة. 60 second تبولة بتفرم البندورة من دون ما تغرق بالصوص تبعها، وبتفرم اشياء كتير قاسية مثل المكسرات، وحتى الجزر بتقطعه لشقف صغيرة من دون أي مجهود، بإصبع واحد 3-4 مرات وبيجهز كل شيء. 60 second تبولة مكفولة لمدة 2 سنين وفيكم تحصلوا عليها ب 52,000 ليرة. ومش بس هيك، بيجي معها هال salad bowl هدية. ما لكم إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. Cooking book الأصلي شكله مثل مجلد، إنما بيحتوي على 4 chopping boards ب4 ألوان مختلفة، كل لون فينا نقطع ونقص عليه نوع معين من الأكل. يعني الأحمر للحمة بس، الأزرق للسمك ولكل أنواع ال fruits de mer، الأبيض للأكل المطبوخ already مثل ال rôti مثلاً، والأخضر أكيد للخضرة وللفواكه. Cooking book الأصلي ما بينكسر قد ما يوقع على الأرض وقد ما نشد عليه، مصنوع من polypropylene وبتحصلوا عليه ب 35,000 ليرة بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. Dust cleaner هي adapter بخلينا نشفط الغبرة من أصعب المحلات يلي كتير بتعذبنا وبتاخد من وقتنا تنظفها. Dust cleaner بيوصل لكل الأماكن الصعبة، صار فينا مثلا ننظف الجوارير المليانة أغراض وعلى بالعدة من دون ما تفضوهم. Dust cleaner بتفوت بأضيق المحلات ومخارج الهواء ب AC البيت أو السيارة، لأنه مؤلف من tubes رفاع و flexible بينتعجوا حسب الحاجة. Dust cleaner بتفوت بكل المحلات يلي ال vacuum العادية مش قادرة توصلها، يعني تنظيف البرادة والشوفاج وحتى ورا ال plants صار كتير سهل وهين، وبتحصلوا عليها ب 30,000 ليرة بس. ما لكم إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. مين منا ما بحب يعمل مساج، وكتير اوقات بنضطر نروح على نوادي خصوصي، بس مع self massager ما بقى نعطل هم هالموضوع، وحتى اذا ما كان في حدا حدنا صار فينا نقضي حالنا وبحالنا وبحيلا وقت كمان وبالقوة يلي بتناسب جسمنا. كتير اوقات بنحس باوجاع او بكتير stress او بكتير تعب كمان. self massager فينا نستعملها على الرقبة، على الظهر، على الكتف، على الخصر، على الارداف، يعني بمختصر فينا نستعملها على كل الجسم. وكمان هالآلة فينا نستعملها بالبيت او بالمكتب وين ما كان. مزودة ب infrared، كما انها كفيلة بتحسين الدورة الدموية. اهم شيء انه ما لها صوت وما بتلبد ابدا. self massager مكفولة على مدة سنة، وبتحصلوا عليها ب 75 ألف ليرة بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على best seller على 01 44 55 55. صرنا بعصر الشباب تهتم بأناقتها ونظافتها مثلها مثل البنات، من هيك صار في مكانات متطورة تساعد على هالشي. Groomer Pro سعرها 48,000، هي مكنة حلاقة بتشتغل على البطاريات، شغلتها تحلق الشعر من دون أي وجع أو علامات على الجسم. هالمكنة multiple use لأن فينا نستعملها على كذا منطقة بالجسم يلي هن الدقن، الشوارب والسوالف، وما بتسبب ولا جرح لأنه شفرتها stainless steel. مش بس هيك، حتى فيكن تستعملوها لإزالة الشعر من الدينين، الأنف أو الجسم مثل الإيدين أو أي مكان آخر. Groomer Pro بتوفر عليكن وقت وفيكن تستعملوها أنتو ببيتكن بلا ما تقصدوا الحلاق تبعكن. ب 48,000 بتوصل لعندكن free delivery وين ما كنتوا بلبنان. اتصلوا على best seller على 01 44 55 55. هول كانوا ال items، ان شاء الله يكونوا عجبوكن. ما تنسوا فيكن تتصلوا على best seller على 01 44 55 55 حتى بعد الحلقة. تابعونا دايما على MTV. Thank you.